بسم الله الرحمن الرحيم. Hello Lefanophile. My name is Amin. I am a medical student, the founder of Amin Academy. C'est un vidéo نصائح للسنة الأولى طب. أولا نصائح للسنة الأولى طب بلا ما الآخر تدخلوا في الأمين أكاديمي، اكتبوا أمين محمد أمين أكاديمي ولا اكتبوا أمين أكاديمي بريمير أني ميديسين وتدخلوا بعدها ديريكتومون في البلاي ليست. يعني دخلوا بلاي ليست تسيبوا، يعني راني داير تقريبا une playlist concernant seulement le première année médecine. Donc, تعودوا تحتها. Donc, voilà, urologie, ECG, histologie, physiologie première année. Donc, هيا السنة أولى طب كاتبها سنة أولى طب. تدخلوا في سنة أولى طب راح تلقاو كافة الأسئلة اللي تبوها سنة أولى طب سهلة، دروس سنة أولى طب بشري. هنا تبو سنة دروس تاع السنة الأولى طب. مواقع اللي تحتوي على دروس سنة أولى طب تدخلوا هنا تجيبوا لي مواقع. هل دراسة ثلاث سنوات؟ يعني سي فري راهي 6 سنين بعد تفوت ميدسان عامين تاع جينيراليست ولا تتخصص. وهنا في كشف النقاط السنة الأولى تبو كشف النقاط تاعي وشحال ديت ولاقور والنصائح. وبعدها سؤال تاني تاع هل اللغات الفرنسية على الآخر تأثر ولا ما تأثرش، كيف تحصلت على 16 في الأناتومي، هل أدرس خلالها العطلة قبل يعني ما ندخلو، شان نحضروا الوسائل، واش نحضروا. يعني كل فيديو بالك في 10 دقائق ولا كم هي منحة طبيب صاحب الجزائر؟ هذه ما نحوسش عليها دروك. ماذا يحتاج طالب طب سنة أولى؟ ماذا يحتاج صبر ثم صبر ثم صبر. عدد ساعات دراسة والمعدلات. يعني هذه بلاي ليست يعني فيها كل ما يهم طلبة سنة الأولى طب. وتجيبوا هنايا البريفيكس والسوفيكس، يعني الكلمات اللي تحتاجهم، يعني اللاتينية ولا الفرنسية في السنة الأولى طب. هذه بالنسبه لسنه الاخر. يعني باش نديرو اوفر فيوز على كامل البلاي ليست على بالي بلي صعيبه، مي انا تيكوي يعني دروك صراحه انني نختصروه. دونك السنه الاولى طب كيما يقولوا هي وين تبغي تحطوا كيما دائما نقولها باللي الميديسين هي قطار تاع. هذه قالوها لي من كنت في البريمير راني ومازال حتى دائما كل خطره نقولها. هي قطار فيه 6 عربات باسكو راه 6 اون بو دير. 6 عربات صعيبه فاش تحط العربه الاولى في السكه غير تحطها القطار باذن الله يقلع. دونك هذه هي السنه الاولى طب صعيبه باسكو هي باش تقضب الطريق اللي غادي تمشي ليها. النقطة الثانية، كاين يسقسوني اسكو نوجدو دروك واش نوجدو لاهون منا نقراو ما نقراوش. دونك تقدروا توجدوا الكلمات اللاتينية ولا تفرجوا الفيديو في السنة الأولى طب تفرجوا الكلمات اللاتينية والكلمات الإغريقية. تسيبوا اون بلاي ليست تدخلوا فيها. مع التالي تسيبوا هذه الكلمات مليح تعرفوهم، تعرفوا ايبوشا تعني ايبرشا تعني. هذه هي اون جينيرال. ثم بعد ذلك يعني واش ننصحكم نصيحه اللي دائما ننصحها، ابداو من اول يوم ولا ابداو من دروك توجدوا قراو اناتومي. دونك اناتومي وين تلقاوها vous pouvez trouver راني داير ان سيغتان فيديو تاع الانتروداكسيون تاع اناتومي. دونك تسيبوهم في البلاي ليست تاع الاناتومي. لا علينا. هذه بالنسبه للاخر اسكو توجدوا من دروك. والله الا بغيتو توجدوا من دروك ماذا بكم وجدوا من دروك. دونك يقولوا باللي كاينين الناس يقولوا لنا باللي فوالا تعيروا رواحكم تعيشوا رواحكم منا. يا سي فري عندك نفسك حق. كيما انا اليوم زعما بوست اكزام دونك راني مريح. نخدم لي فيديو الاخر مي غير تقرب الاخر يفو ترافايي سانسيرمون. دونك يعني هذه خلاص قوي، يعني باش ما تسمعوش الناس اللي تحبط لكم المعنويه تاعكم. هذه راني نقولها ونعاودها ونضل نقولها ونعاود فيها. ما تسمعوش لاي شخص يبغي يحطم لكم المعنويه تاعكم ولا يقلل من الشأن تاعكم ولا الى اخره. دونك سوا تو ان بون ميدسان سوا ما تكونوش كيما الاخرين. هذه هي النصيحه اللي ننصحكم، ما تكونوش كيما الاخرين. سواي بوزيتيف سواي اوغو. كيما يقولوا اخبش بسرور ودروس عن شغل قرا باش تولي ان بون ميدسان ماشي تقرا سولمون بوغ باسي ان اكزام ولا. دونك هذه النصيحه تاعي اللي ننصحها لكم. دونك وكاينين وحدين بزاف سمعت واحد وصلني رساله بلي قالوا بلي بريمير اني هي غيان سي غيان دروك شكيل وصاي. نو سي با فري. دونك البيوشيمي سي دو لا باز تقراوها في بريمير اني. بيوشيمي سي دو لا باز، l'anatomie سي دو لا باز، فيزيولوجي سي دو لا باز، لومبريولوجي سي دو لا باز، ليستولوجي. هادو كامل المواد تحققوهم بزاف. وديجا اصلا هادو المواد اللي قلتهم غادي تسيبوا عليهم اسئله في امتحان تاع التخصص. يعني تبدا من دروك تخدم للتخصص.
خاطش اذا ما حصلت على تخصص امر صعيب بزاف. دونك هذه واش ننصحكم، اقراو البريمير اني تاعكم جيدا جيدا جيدا. هذه هي الاسئله يعني. ثم سؤال الزوج ولا دونك النصيحه تاعي بداو من دروك ولا بداو من اول يوم. ما تخلوش الدروس تراكموا عليكم، باسكو مين يتراكموا عليكم دروس حقيقه يعني صعيبه خاصه من يقرب لك زعما يكون عندك لي زيكزاما بزاف تاع الدروس ما طيقش كاع من تقرا. دونك بداو من دروك. هذه النصيحه تاعي للسنه الاولى طب. بدا من اول يوم، ما تقارحش الدروس تراكموا عليك، اقرا وتعب وان شاء الله يعني اللي يقرا باذن الله يدي باذن الله باذن الله. دونك كاينين يسقسوني بزاف ما هما الدروس، ما هي المواد تاع السنه الاولى. دونك هنا نكمل بالمواد تاع السنه الاولى. لهذا يعني انا درت في سيت ان درايف تاع نورمالمون تاع لا فاكولتي دو ميديسين دالجي. باسكو اختاريت لا فاكولتي دالجي باسكو سي بالك هي ستاندار ولا كيما هكا. باسكو ما عنديش لي درايف تاع لي زوطخ ولايه، باتنا قسنطينه عنابه سطيف يعني كاع ملاح. دونك كل واحد يختار سي ميو. دونك اوران الجي. دونك بعد هادو اسئله صعيبه ان شاء الله صعيبه باش نقول لك اسكو تبدل ما تبدلش. فيهم بزاف امور يدخلوا فيها. انت قرا وين تريحك. دونك هذه فوالا لي كور تاع الجي. سي بو ليست دو كور. Généralement هي فيها les membres supérieurs. Voilà l'articulation myologie de jambes. Donc فيها كاين عندك ماده تاع الاناتومي. دونك وتسيبوا لي سوجي هنايا لي سوجي تاع لي زيكزامان سي ميو. بعدها دونك هذا الدراي سيستم درايف تسيبوه في الدفانون في الاوف امين اكاديمي. كتبوا بريمير اني ميديسين تسيبوه ودعوا اللي داراه ان شاء الله يعني ربي يفتح عليه ان شاء الله. سيت ان درايف تسيبوه فيه كاع لي كور من البريمير اني حتى السيزيام اني. دونك ليسونسيال بريمير اني لي كور تاع الاناتومي. عندك الاناتومي هي علم التشريح باش دائما نقولوها. فوالا تقراوها في السمس الاول السمس الزوج. جو بونس الجي فيهم تريمس الله اعلم. ليسونسيال فيها يعني ما تبلعش السمس الاول طيق زعما تبلع كومبونسي في السمس الزوج. هي علم التشريح. عندكم ايضا البيوشيمي. دوك البيوشيمي نصحكم بها. البيوشيمي عندكم السكريات يعني لي زوز، عندكم الليبيد اللي هي الدسم ولا الدسم، وعندكم اوسي البروتين ولي زونزيم. هذه في البيوشيمي. دونك بداو تقراو اون بو دير 2017. فوالا لي سيستامينيز اسيد نوكليير بيو انجكتيك لي غلوسيد. بداو بلي غلوسيد اللي راكم باغي توجدوا من دروك. غلوسيد جينيرالمون حنا عندنا كانت في البريمي سيمستر. جو سي با لي زوتر فاكولتي اسكو يبداو بهم ولا ما يبداوش بهم ولا باسكو دي فوا فاكولتي تبدا بلي غلوسيد دي فوا يبداو بلي ليبيد. دونك شي سي با ان بروغرام يمشوا عليه كامل. دونك هذه بيوشيمي. البيوشيمي اوسي راني داير الاناتومي ولا بيوشيمي راني داير سيغتان فيديو. جو في اسيي دو فير مون ميو. دونك هذه هي. لا بيوفيزيك شويه سي ان موديول ان بو الاخر اسيي تحلوا بزاف لي تي دي. دونك في البيوفيزيك شيمي اوسي وراهي شيمي بيوفيزيك سون دي زيكزو. دونك اسيي دو فير بوكو دي زيكزو. فوالا دي زيكزو هذا هما لي زيكزو. faire beaucoup des exercices avec leur corrige. هادو لي دو موديول. دونك هادو سي كلير. الشيمي هي كيمياء، البيوفيزيك هي البيوفيزياء. البيوفيزياء ما عندهاش علاقه بالفيزياء. مالوزمون انا كنت نقرا فيزيك يعني ديت 19 في الباك فيزيك قلت سهله ماشيش سهله البيوفيزيك. دونك كاينين بزاف يكروها يقولوا باللي بيوستات يعني فو تروفي سيغتان فيديو في اليوتيوب تاع البيوستات. بيوستات هي فيها الاحتمالات فيها الاحصاء. دونك ماده شابه بزاف سورتو اللي راهم باغيين بعدها بوكوا با يكون عندكم احلام باش ديروا لا ريسيرش ديروا دونك سي لا باز دو لا ريشيرش سيانتيفيك هي لا بيوستاتيستيك. دونك انفورماتيك ما نهدرلكمش. جو سي با انا اش يديروا الانفورماتيك سي ان موديول مش عارف جينيرالمون كامل الالغوريثم. جو سي با انا لا راكم ديروا لي زالغوريثم مي ان موديول دو الانفورماتيك جو سي با لا داروه. دونك فوالا. وعندكم ليستو امبريو. دونك استو حنا فاكولتي تاعنا كنا نقراو استو في سوماست والامبريو في سوماست. يعني كل وحده لازم تبلعها سما ان سول اكزام. جو سي با اسكو هما يديروهم ميلونجي ولا سي با ميلونجي. دونك هذه هيستولوجي هي علم الانسجه والامبريولوجي هي علم الاجنه. موديول شباب هاي
تحس روحك بلي راك تقرا ميديسين فوالا فيتوس كيف يتكون الجنين كيف يكبر كيف هذه في الامبريولوجي. هيستولوجي هي الانسجه. واش هي الانسجه؟ يعني النسيج العضلي، نسيج العظمي، تقرا النسيج العصبي. يعني هذه هي الهيستولوجي تاع التيسيو نيرفيو، تيسيو musculaire، تيسيو. هذه هي دونك فوالا. Pourquoi ils ont mis la génétique هنايا؟ la génétique راهي في الدوزيام اني دونك جينيتيك قلعوها il y a pas de génétique. دونك هذا درايف درايف قديم شويه دونك باسكو كاين درايف جدد قلعوهم. لا جينيتيك راهي في الدوزيام اني. دونك ديونتولوجي راهي اساسات يعني سونتي سوسيتي هيومانيتي. دونك مي نفس الشيء يعني فيها اخلاقيات المهنه وهذا الصوالح. جست باسكو فيها سونتي سوسيتي هيومانيتي يعني حاجه كيما الاخلاق وكاع. اي تبقى السيتو والفيزيو. سيتو فيزيولوجي، هذه سيتوفيزيولوجي هي سيتولوجي علم الخليه. تقراو يعني الخليه، الغشاء ممبران بلازميك، ميتوكوندري. تقراو كاع شاك فيها لا سيلول يعني تبعوا لا سيلول وش فيها من الداخل ميتوكوندري غولجي. هادو كامل في الاخر. دونك لي كور مانيش باين ندخل لكم في لي كور. دونك فو تروفي لي كور شاكان ويقرا على لي كور تاعو. ولا دي ريزومي هنايا. فيزيولوجي يعني في فيزيولوجي بوتونسيال داكسيون، بوتونسيال دو روبو، بوتونسيال فيزيولوجي مسكولير لا كونتراكسيون مسكولير. Donc هذه هي فوالا لا سيلول اورغانيزاسيون جينيرال دو لا سيلول. السيتوسكولات هذه لا سيتولوجي ولا فيزيولوجي ثاني. الفيزيولوجي دونك شاك فاكولتي وعندها لي كور تاعها كيما قلت لكم. مي اون جينيرال هادو هما لي موديول تاع البريمير اني الى ما نسيتش. دوك عندكم اناتومي هو علم التشريح، عندكم بيوشيمي اللي هو لا بيوشيمي فيها جليسيد فيها ليبيد فيها الاور. عندكم بيوفيزيك والشيمي والبيوستات. عندكم سيتولوجي فيزيولوجي وعندكم اس اش سونتي سوسيتي هيومانيتي. وعندكم امبريو الهيستولوجي والانفورماتيك. دونك 11 موديول جو بونس. اسكو سوماست وينهم اللي يقراهم سوماست تريماست؟ دونك سا ديبون لي فاك لي فاكولتي ولا الكوفيسيون تاني. دونك ليسونسيال واش نقول لكم هذا ان درايف دونك فو بوفي تيليشارجي. سي فري ماشي د لا فاكولتي تاعكم مي تيقول تيليشارجو منه تقراو منه. وين تسيبوه تو سامبلومون تسيبوه في الجروب فيسبوك ذا فانوفيل اوف امين اكاديمي. دونك امين اكاديمي باسكو جو سي با اسكو فيه جو بو با مي اون منقدرش نديرها في اليوتيوب باسكو راكم عارفين دي دروا دوتور كسا. مي هذه هي اون جينيرال بريمير اني ميديسين. دونك هادو هما لي موديول تاع بريمير اني ميديسين. دونك جاوبت عليكم. بداو من النهار الاول، تكلوا على ربي وبالتوفيق ان شاء الله. ولا عندكم اوتر كيسيون ولا راني هنايا اون بو ريبون ان شاء الله. دونك السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.